généticiens, j'espère que vous allez bien et que vous êtes bien sûr en bonne santé. مرحبا بكم في la première vidéo تاع la série تاع le module immunogénétique pour les L3GFA. هاد la série de vidéos راح نهضروا فيها على le module immunogénétique bien sûr. راح نسيي ندير كل ما à chaque fois نكمل le résumé ديالي راح نسيي نفيدكم بلي زانفورماسيون اللي انا فهمتهم ولا قدرت نفهمهم من هاد le module من chaque chapitre. Pour le programme de le module, راح نلقاو 6 les chapitres. Le premier, اسمه immunoglobulines, structure et fonction. Le deuxième, génétique des immunoglobulines, l'origine de la diversité des anticorps. Le troisième chapitre, les TCR. Le quatrième chapitre, activation des lymphocytes T. Le cinquième, les cytokines. Et le sixième chapitre, راح نقراو على CMH, اللي هو le complexe majeur d'histocompatibilité. وبيان سور باش نتفكروا برك باش اللي يكون اوت ولا ما عندوش اون ايدي كامل على هذا لو موديول هذا يجمع بين لا جينيتيك وبين ليمونيتي. معناتها لي جين كيفاش يتحكموا لنا في لو سيستيم ايمونيتير. راح ندرسوا ليمونيتي دو كوتي ولا من لا بوين دو فيو تاع لا جينيتيك. فوالا هذه تو سامبلومون باش يكون عندنا اون ايدي على العفايس اللي راح نقراو عليهم. ما راحش نقراو ايمونيتي كيما العام اللي فات في ال2 مي راح نقراو لا جينيتيك تاع ليمونيتي ولا لا جينيتيك ولا لي جين اللي راح يتحكموا لنا في ليمونيتي. الحاجه الدوزيام اللي لازم تعرفوها سي كو لي كور ولا لي فيديو ما راحش نديرهم على حساب لي شابيتر. معناتها في ليمونيتي ما راحش في ايمونوجينيتيك ما راحش نلقاو 6 لي فيديو. معناتها شاك شابيتر ندير له فيديو. لا راح شاك شابيتر نسيي نقسمو سا ديبون بالك 2 3 فيديو باش ما يجوش بزاف طوال وما يجوش صامتين. صافيك ما نقدروش دوكا نعرفوا لو نومبر تاع لي فيديو اللي راح نديروهم في شاك شابيتر. هذا مكان. لا troisième chose et la plus importante هي لو بي دي اف اللي راح نخدم فيه دوران هاد لا فيديو ولا ميم لي فيديو اللي راهم جايين. راح تلقاو اللين تاعو في لا بار دانفورماسيون ادخلوا او تيليشارجيوه ونبداو لو كور تاعنا ولا لا فيديو تاعنا. بسم الله. لو شابيتر 1 واسمو immunoglobulines structure et fonction. معناتها راح نقراو لا ستركتور ولا لا فونكسيون تاع لي immunoglobulines. هادو العفايس لا بلوبار درناهم العام اللي فات مي حيزادوا عليهم عفايس هكا خفاف ضرب دي زيكسبيريونس هكا كيما نقولوا عفايس صغار برك ينزادوا من هذا العام ولا نسحقوهم في لي شابيتر اللي راهم جايين. نبداو بدي ديفينيسيون. Premièrement, عندنا وشنو هو le non-soi. Le non-soi هو باين هو toute substance étrangère à l'organisme identifiée par le système immunitaire déclenche une réaction immunitaire. هذه باينه لو نون سوا وشنو هو جميع حاجه étrangère تجي من الخارج لو كور تاع البنادم ولا لو كور تاع الانديفيدو ولا لو كور تاع ليسبيس سي ان نون سوا. عندنا لو سوا تاع الانديفيدو وشنو هو كامل لي موليكول اللي يجوا من ليكسبريسيون تاع لي جين تاع هذاك الانديفيدو ولا تاع هذيك ليسبيس. معناتها لو نون سوا دان انديفيدو هو لونسومبل دي موليكول ريزولت دو ليكسبريسيون دو سون جينوم. دوكا ما عرفنا وشنو هو لو نون سوا وشنو هو لو سوا دان انديفيدو. بيان سور نروحو نعرفو وشنو هو لوريجين تاع لونتيجين. دوني ان انتيجين نون سوا تخلي لورغانيزم وشنو هو لوريجين ديالو. عندنا دو زوريجين تاع ان انتيجين سوا يكون ايزو دو ميليو اكستيريور معناتها يجي من العالم الخارجي ولا يجي من برا تاع لورغانيزم سوا يكون une molécule de soi modifiée. معناتها يكون موليكول من سوا من الانديفيدو لوي ميم. واش صرا لها دي موديفيكاسيون وتولي اون موليكول دو سوا موديفيي. معناتها تتموديفيا تولي تشكل تهديد ولا تشكل خطر على الاورغانيزم. لا نوسيون ولا لا ديفينيسيون الكاتريام اللي لازم نعرفوا واش معناتها ان ايبيتوب. ان ايبيتوب هو سي لا ميم شوز ونقدروا نسموه تانيك ان ديتيرمينون انتيجينيك. هاد لو ديتيرمينون انتيجينيك présent sur la surface des antigènes sous forme de plusieurs motifs واللي هما نقدروا نسموهم les molécules reconnaissance هما des molécules de reconnaissance spécifiques اللي ils sont reconnus par le système immunitaire. معناتها le système immunitaire كي يدخل لنا ان انتيجين ما يتعرف عليه من عند اي جهه وحده اخرى ابار من عند لي زيبيتوب. راكو تشوفوا هنايا في لو شيما هذا لو بتي شيما واش عندنا هاوليك لونتيجين تاعنا وهذوك المثلثات اللي راهم بالحموره هذوك هما اللي نسميوهم لي بيتوب.
Après, nous allons une remarque sous forme de deux questions. Les deux questions, la première question, quelles sont les cellules immunitaires qui reconnaissent le non-soi? Les cellules immunitaires qui connaissent le non-soi. En général, c'est que la plupart des cellules immunitaires sont fabriquées dans la moelle osseuse. La moelle osseuse a des cellules souches. Les cellules souches ont des leucocytes. Les leucocytes ينقسمونا ولا يديرونا division باش يعطونا les lymphocytes ويعطونا les cellules phagocytaires. Les lymphocytes هما اللي يمدونا ولا هما يمدونا لي زونتيكور وهذوك لي زونتيكور ولا لي زيمينوغلوبولين هما اللي يتعرفونا على لو نون سوا. La deuxième question واش تقول لنا comment les lymphocytes هذوما ils reconnaissent le non soi. Les lymphocytes, ils reconnaissent le non-soi par la production de deux familles de molécules. عندنا le BCR و عندنا le TCR. Le BCR هما les récepteurs d'antigènes اللي جايين sur la surface des lymphocytes B. Ou les TCR هما les récepteurs d'antigènes اللي جايين sur la surface des lymphocytes T. وصلنا لواحد الحاجه لا بلوز امبورطونت في هاد لا فيديو ولا في هاد لو شابيتر اذا حبينا نقولوا وهي المفتاح ولا هي اللي تبدا لنا كيما نقولوا لي زانفورماسيون اللي راح يهضرونا عليهم ومن بعدك. في لو طابلو هذا واش دارونا لو تيب سيلولير، دارونا لو مود داكسيون ودارونا لي كاركتيرستيك تاع ليمونيتي عند هاد لا سيلول. وشنو هما لي كاركتيرستيك تاع ليمونيتي نهار تكون ولا نهار تدخل هاد لا سيلول. عندنا الغرانيولوسيت type cellulaire le granulocyte. Le mode d'action تاعهم c'est des phagocytoses ولا يديرونا لا phagocytose يديرونا البلعامه. le caractéristique ولا l'immunité في هذا لو كا ولا عند هاد لا سيلول سي immunité non spécifique معناتها ماشي شرط لازم تتعرف على نوع معين تاع لي زونتيجين باش تقدر تدخل ولا تقدر دير لا phagocytose. n'importe quel corps étranger راح تدخل ودير لا فاغوسيتوز. لي مونوسيت لي ابري اكتيفاسيون يولوا ماكروفاج لي ميم يديرونا لا فاغوسيتوز و ليمونيتي اللي فيهم سي ايمونيتي نون سبيسيفيك. لحقوا النوع تاع لي سيلول لو بلو امبورطون اللي راح نهضروا عليه ولا راح ندرسوه في كامل لو شابيتر اللي راهو جاي وميم لو شابيتر اللي راهو موراه سي لي ليمفوسيت بي و ابري اكتيفاسيون يولوا لي بلازموسيت. علاش؟ باسكو يديروا لنا ولا لو مود داكسيون تاعهم سي لا سيكريسيون دي زيجي كي سيكريتيو لنا لي زيمينوغلوبولين ولا يسكريتيو لنا لي زونتيكور. هكذا يولي لو سيستيم امونيتير هنايا يولي سيستيم امونيتير سبيسيفيك. واش نقولوا امونيتي سبيسيفيك ا ميدياسيون هومورال. علاش هومورال؟ خلطيه كما كنا نديرو في الصيام وفي الليسي. استجابه مناعيه خلطيه سيستيم امونيتي سبيسيفيك ا ميدياسيون هومورال باسكو لي زيمينوغلوبولين راح يدخلوا وين يكونوا عندنا لي ليكيد. فوالا علاش سميناها هومورال. ليمفوسيت تي هكذا لي ليمفوسيت تي ابري اكتيفاسيون يولوا دي سيلول هيلبر. واش يديروا لنا؟ يسكريتيو لنا دي موليكول. هاد لي موليكول ولا لو موليكول هذه لا موليكول لا بلوز امبورطونت لي سكريتيها لنا هادوما لي ليمفوسيت تي اللي هما ال تي 4 ابري اكتيفاسيون يولوا هيلبر les huma les interleukines. Les interleukines, bien sûr, caractéristiques de l'immunité les فيهم c'est immunité spécifique parce que les interleukines يروحوا يثبتوا على نوع كما نقولوا نوع محدد تاع les récepteurs. لحقوا les lymphocytes T ولا les LT8 les après activation يولوا helper. Le mode d'action تاع هذا النوع من لي سيلول اللي هما les LT8 après activation يولي killer يسكريتيو تانيك دي موليكول. هاد لا موليكول ولا لا موليكول لا بلوز امبورطونت سي البيرفورين. البيرفورين هدايا النوع تاع ليمونيتي اللي فيه ولا واش من نوع تاع ليمونيتي اللي يدخل سي اون ايمونيتي سبيسيفيك باسكو البيرفورين عنده نوع محدد تاع لي ريسبتور اللي يثبت عليها ولا يدير ان رول سبيسيفيك. نقولوا ايمونيتي سبيسيفيك ا ميدياسيون سيلولير استجابه خلويه ماشي خلطيه كما كنا في لي زيجي نقولوا استجابه خلويه à médiation humorale.
باسكو تكون في لي ليكيد. هنايا لا نهار تكون عندنا باغ اكزومبل لو نون سوا، نهار يكون عندنا باغ اكزومبل لو سوا موديفيي، يكون لو سوا موديفيي تدخل هذا النوع من ليمونيتي اللي هي immunité spécifique à médiation cellulaire. فوالا. D'après le tableau اللي شفناه مقبيله قلنا بلي لي ال بي ابري اكتيفاسيون يولوا بلازموسيت هما لي سيكريتيو لنا لي زيمينوغلوبولين ولا لي زونتيكور اذا حبينا نسميوهم اون جينيرال. وحنا لو شابيتر تاعنا واسمو لي زيمينوغلوبولين ستركتور اي فونكسيون، معناتها يهمونا في ليمونيتي ولا في لو موديول تاعنا كوم شابيتر ولا كوم بروميير شابيتر لي زيمينوغلوبولين لا ستركتور تاعهم ندرسوها ولا فونكسيون تاعهم. نجو les immunoglobulines نعرفوا شنو هما. Ce sont des glycoprotéines douées d'une activité ولا douées d'une activité antigénique. هما des glycoprotéines, des protéines et des glucoses عندهم une activité antigénique. عندهم aussi la capacité de se lier d'une manière spécifique à un déterminant antigénique ou un épitope. قلنا هاد les immunoglobulines la caractéristique تاعهم ولا la spécificité تاعهم انهم يقدروا يتلياو مع un épitope في un côté وفي l'autre côté يتلياو مع des cellules تاع par exemple le macrophage ولا etc. هكذا نقولوا ولا حاجه واحده اخرى اللي لازم نعرفوها باللي هاد لي زيمينوغلوبولين عندهم دو فورم، يقدروا سوا يكونوا سولوبل منحلين في لي ليكيد بيولوجيك كيما لو سون البلازما لي لارم لو لي ساليف اكسيتيرا. يقدروا اوسي يكونوا ممبرانير، هادو ما لي وين يقدروا يكونوا ممبرانير بيان سور، سوا يكونوا على sous forme des BCR, des récepteurs على في la cellule LB ولا des TCR, des récepteurs في la cellule T ولا على LT. Une remarque aussi لازم نعرفوها c'est que les immunoglobulines soit يكونوا solubles ولا يكونوا membranaires toujours la cible ديالهم تكون extracellulaire، تكون من خارج la cellule ماشي من داخل la cellule. هذه juste une petite remarque. دوكا نروحوا les trois modes d'action تاع ان immunoglobuline. Les immunoglobulines عندهم des modes d'action. هاد les modes d'action هما ثلاثة. Premièrement, soit تكون عندنا ولا يديروا une neutralisation. Neutralisation في لو كا تاع واش؟ Neutralisation في لو كا تاع كي يدخل لنا ان كور étranger. هذاك لو كور étranger واش يدير لنا دي توكسين. معناتها لي زيمينوغلوبولين مع من يتلياو ما يتلياوش مع لو كور étranger، يتلياو مع لي توكسين. كي يتلياو مع لي توكسين بيان سور باش يحبسوهم اكسيتيرا من بعد صرا ماكروفاج اي تو. هاد le mode d'action واش نسموه neutralisation. Le deuxième cas c'est que les immunoglobulines يديرونا l'opsonisation. وشنو هي l'opsonisation؟ c'est que في لو كا تاع اذا دخلت لنا اون بكتيري هاد لي زيمينوغلوبولين يثبتوا هاد لا بكتيري ما يخلوهاش تتحرك ولا دير لا ديفيزيون باش تزيد تهلك لنا l'organisme ولا تهلك لنا لو كور. Après تصرا une phagocytose tout simplement phagocytose normale. في لو كا هدايا كي لي زيمينوغلوبولين يثبتوا على اون بكتيري ديريكتومون وماشي دي توكسين، هاد الحاله سموها لوبسونيزاسيون. لو مود داكسيون تروازيام اللي هو لاكتيفاسيون دو كومبليمون. حنا على بالنا باللي لي زيمينوغلوبولين اون لا كاباسيتي داكتيفي لو كومبليمون. لو كومبليمون اللي ما يعرفوش سي بروتينات المتمم اللي قريناهم في الباك واللي راح نتعمقوا فيهم في لا فيديو ولا في لي فيديو اللي جايين. فوالا باش ما نطولوش في لا فيديو نحبسوها هنايا ونكملوا في des autres parties. Bien sûr, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.